أنا من بين كفينك شعور يشبه الشعرة. أقول لك شيء، ترى فدوى حياتي لو قطعتيني. أخذت من الصبر، لا لا، أخذ مني الصبر صبرة، مدام بغيبتك محد يجي مثلك ويحييني. تعالي تعالي يا بعد روح الشعور ويا بعد عمره. أنا البارح لهذا اليوم أبد ما غمضت عيني، والله ما غمضت عيني. وقف ولا ترمي وداعك بالأعيان، محتاج أنا لذرة أمل في سنيني. هذه تفاصيل العمر وسط الأجفان، صور أماكن في عيوني تجيني. والله والله من تطري وسط عمر الأحزان، كل الفرح من لون وجهك يجيني. مثل المطر يركض على الأرض والهان، هذا دايم بالوله محتويني. يكبر غيابك لو كبر وسط الأشجان، يكبر معه في شوق عمري حنيني. الماي في قلبي من الشوق كثران، صبيت دمعي وشفت قلبك بديني. قلت أحضنه في وسط ديني علشان ما يلمس أطرافه حزن من ونيني. حتى ولو اخترت فرقاك عنوان، يكفي بديني قلب عمرك يبيني. ما هي حكاية أنت رابح وخسران، أو هي حكاية يا أبيك وتبيني. المسألة روحين في داخل إنسان، شفتك رحلت وشفت روحك في عيني. غمضت رد الروح من خلف الأجفان عشان أصدق كذبة إنك تجي. إحنا فينا واشترينا ولا درينا بالثمن، الغدر منا وفينا، لا تقول من الزمن، ما تصير الناس ناس لا رحل عنها الضمير. ما تصير الناس ناس لا طغى فيها الكبير. الوهم يكبر ونكبر داخل الأوهام هم، الألم يكبر ونكبر داخل الآلام غم. ليه ليه كل كف جبرتنا لملمتنا وكسرت؟ ليه كل كف احضنتنا شتتتنا ورحلت؟ يعني هي هذه الحياة ولا يعني هذا حنا؟ لا رحل عنا الضمير نهدي الأيام. آه من هدم نفسه بنفسه ما بنى عمره صحيح، والضعيف من النفوس يهدي عمره لأي ريح. لا تلفت لا تنادي، لا بشر حولك ولا حولك مبادي. لك مصير من المصير، ولك جروح من الجروح، ولك حياة من الحياة، ومن نصيب الآه. آه ما تصير الناس ناس لا رحل عنها الضمير. ما تصير الناس ناس لا طغى فيها الكبير.